السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خوتي خياتي، أهلي وناسي وحبابي الطيبين، كي راكم دايرين كاع غاية؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. صحيتوا بزاف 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 التعليقات الشابين وكلمات الحلوين والطيبين اللي راكم تكتبوهم لي في التعليقات. ربي يجازيكم ويفرحكم كما راكم مفرحيني. وفضلا وليس امرا، لايك واشتراك، كلمة شابين وحلوين، وربي يجازيكم ويبارك فيكم يا رب العالمين. تقول لك صاحبة القصة: انا وسميتي رشيدة، احنا ربع بنات في الدار، ما عندناش الطفل، وانا نكون البت التالية الاخيرة في البنات. وبابا وما بابا كان يخدم عساس في واحد المؤسسة، كان يخدم غير في الليل برك ال permanence. خواتاتي البنات كاع قاريات، بصح ماشي واصلات، بصح المهم يسلكوا رواحهم، يعني كي تجيهم حاجة في يديهم ينجموا يقراوهم. وانا كنت نقرا ونحب قرايتي وكنت الاولى في دراستي، بصح المكتوب بابا ما خلانيش نكمل. في قلبو نيتو باغيني به بما، بصح الهضرة قوات عليا بزاف. ابت تما اختي كنت شابه كي الورده، والعين عليا بزاف، والناس غيارين مني كاع نهار هما في تباعي، وهادو غير اللي قراب ليا، اما اللي بعاد عليا ما نعقعش يقولوا فيا. ياك عييت ما نحلل فيهم ونحلل ونعاود، خلوني نكمل قرايتي، خلوني مع اللي كنت ناشطة ومجتهده في دراستي. قال لك لا لا ما باقي لك، والهضره قوات فيك ابنتي، قعدي في الدار. وعلاه راكي هاربه من الدار؟ في الدار شي يخصك، مرجوعك للدار. وبصحيح قعدت في الدار، هذاك القعد تاع الدار هو اللي جاب لي المشاكل. حتى خواتاتي البنات اللي معايا في الدار وبداو يتبعوا فيا، وكاع نهار هما حاطين لي الولهه، يقولوا لي بفوامهم، وسمعت بودني وشفت بعيني، يقولوا لي يا حي عليا والدار كي جات عليك، ها خير من برا، شوفي كي بياضيتي وشوفي كي درتي وشوفي شوفي الدار خير من القراية. ها بني خيتي ساعتك من الساعة وقعدت في الدار، والناس سمعت بيا اللي حوسوا عليا، وهما الخطابة حابسين عليا، وكاع الخطاب اللي يجي نعجبو كاع كما راهم صغار ولا كبار، من العائلة من القريب ولا من بعيد. ودائما كان الرد تاعنا بلا ما نقبلوش. وخواتاتي كبارات عليا ما جاهمش الخطابة، ودائما دايرين اللوم فيا انا. يا خيتي روح نهار وروح يا نهار، يروح يا اختي الكبيرة جاها خطاب من الساعة ودخلت هذاك الخطاب، هذوك الخطابة النساء، وانا دخلت نحط لهم القهوة نضيفهم، ابتهم ما هما طالقين عينهم فيا، يخزروا فيا ويعاودوا، نساو العروسة اللي راهم جايين على جالها باي يخطبوها، وقاسوا ولهتهم ليا. جمعت شوية مع هذوك الضياف دوك الخطابة، وغير بسياسة ولفت روحي ودخلت نشلل هذوك الماعين اللي كانوا باقيين. روحي انت يا اختي، خلات ضيافها وجات ليا دمرتني بالكتاف، قالت لي وانتي شا قعدك في وسط النساء، ياك جاو ليا انا ما جاوش ليك انتي، كي جوك لي انتي اقعدي وتربعي وهضري كيما تبغي. انا في هذيك الساعة الدوخه قضبتني ليا، وعلى راهي تقول لي كيما هكا شا بيني وبين اختي. قلت لها علاه عقلك وين راح؟ قالت لي يا قعدتي قدامهم باش تعجبيهم ويوخروا مني، وانا امام الله هذه كاع ماشي نيتي. غلبتني غاضتني عمري وغلبتني الدمعة وطاحت من عينيا. يا خيتي جيتك في الهضرة. كملوا الخطبة وفتحوا ودفعوا وعقدوا وداروا العرس. نهار العرس انا ما خلاتنيش اختي، شرطت فيا وقالت لهم غير هادي اللي ما تروحش خلوها لهنايا تحضر كاع العراس، وعرسي انا ما تحضرش. غاضتني عمري ليا وعلاه شبيني وبين اختي. تاني العرس والغيرة توصل بها كاع هكا. بعدا زحفت تما منها، قالت لها حوشي وصلت بيك كاع هكا، اختك صغيرة كي دايرة راسك براسها، ياك صغيرة شبا يدير لك، وانتي صاي ها كملوها عقدوها دفعوا شباقي لك. قالت لها يا الا كي باغيت اختك ما تروش حتى انا وما نروحش معاك. ناضت اختي العروسة تبكي، قالت لها ليا وعلاه شبا تضحكي عليا الناس يقولوا طلقت الطفلة وما جاتش امها وما جاتش امها وما جاتش امها. قالت لها ما انت راكي باغية كي شرطتي في اختك صافي شرطتي فيا انا. وبصحيح جا نهار العرس ودرنا العرس وراحوا معاها النساء تاوعنا، غير انا وما اللي ما روحناش. راحت ودمعتها على خدها، ليا ما تحقري فيا ليا. قالت لها انت حقرتي اختك صافي حقرتيني معاها. لحقت 17 عام في عمري والخرجه قطعوها فيا اهليتي، والو يا كرع بكرع يا كي قاعدة في الدار. الطبطب يا لو كان يكسروا الباب ما يخلونيش نروح نحلو، يسبقوني البنات خواتاتي. والطاقة انا ما نحلهاش، كون نحلها صاي كاع الهضرة تجي فيا انا. يا خيتي حتى واحد النهار جات جداتي من الام قالت لها دروك مي راكم الخطاب اللي يجي وتقولوا له لا لبنتكم، ها والشيرات هادو دق قعدوا في ريسانكم، سرحي هادي وخليها تسهل الى جاها مكتوب باش خواتاتها يلحقوها. نطقت تما قلت حوجي انا بنت عندها غير 17 عام، ها راهي ذرية صغيرة ما تقلبش كاع راسها، دير غير منا ها ماهيش متروكة على صوالح الدار. قالت لها نانا، حنا نعيطوا لها نانا، قالت لها نانا ولي فات الحال، اي دروك ومازال الحال، قدميها للكانون، قدميها للصوالح الثقال، ما يجي مكتوبها ويخطبوها ويرفدوها تكون تعلمت. دارت ما براي وقدمتني ما للكانون، الصوالح اللي ما كنتش نعرفهم علمتهم لي، وبالصح وبالسياسه وجاني المكتوب وخطبوني. وصراحة ومن قلبي ما كنتش باغية نتزوج، حسيت بالحقره، حسيتهم ظلموني، حسيتهم راهم يرموا فيا، حسيتهم راهم يحوسوا يريحوا مني ونخلي لهم الدار. والخطاب هذا انا امام الله ما نعرفوش كاع، لا مشرق ولا مغرب ولا كاع البلاصة اللي جاي فيها اختي ما نعرفت، واللي جابتو معميتي عمتي. وما انا تحسبوها كانت حاسه، سبحان الله قلب الام كاش كيما قلب الام الحنين. كي جاونا داك الخطابة مع معميتي بعداك وشربوا القهوة وهضروا منا ومنا، خلوها لمن بعد يعاودوا يرجعوا لهم الخبر. هادو اهليتي هما راحوا بلعوا الباب وتتلفت لالاما كذبت بابا، قالت له اختك ياك عارفها بلي ما تقبلنيش، ومن نهار الاول انا وياها، او هاد المحبة اللي طاحت في على جهة وجاتها غفلة كي دعوتها، انا بنتي لا ما نعطيهاش الخطاب اللي يجي من جهتها اوليدي، الا كاين بنات يا حسرة شحال كاين، ها شوف كاش وحده. جاوبها وهاكا وقف وزعما كان تاكل على روحو بابا، وقال لها يا بنتي كسري هدرتي، وانا بين نقول لاختي لا، هذه اختي الكبيرة في مقام ماما هي اللي رباتنا، شقات روحها وجات لهنايا وجابت لك خطاب لبنتك وكي داير وكي داير. تلفتت له امها ليا قالت له بنتك ما صابتش شكون يتزوج بها، ياك راهي ذرية عاد راهي عندها 17 عام، يا ولدي انا من دروك نقول لك بنتي ما نعطيهاش. قالها بابا لا كلمتي انا تمشي ماشي كلمتك انتي. ناض هو وياها تلابزوا على جالي، على جالي وانا ماني فاهمه والو، مانيش قابله من الاساس. يا خيتي طاق عليها بابا في الهضرة، وبصح جاو كملوا وتفاهموا ودفعوا درنا كاع اللي لازم يكون. وجانا نهار العرس الناس كاع فرحانة بالزغاريت وشاوشه و la famille والحباب والقريب والبعيد حاضر، غير ما خاطرها من شوع، غير ما تحس بيها باللي ماهيش طايقة، هي جات بالسيف عليها. وانا كي شفت ما في الحالة هذه فرحه ما كانش في عينيها، زادت كملت عليا اللي العرق اللي كان باقي فيا صحيح كملت عليا هي. اتزوجت وفات الحال وجاو ماليا لدارهم، وانا قعدت مع هادوك الناس الاهلية تاوعي اجدد. اطلقت عيني في الحوش تاعهم لقيتهم بانينو في الحجر، وسكرتهم جاية كاع طرفه ال village. يا ويلي يا ويلي بيت هودي انتيا للمصروف ولا تخصك شي حاجة، نص نهار طلعه ونص نهار تهويده، عاد باه توصلي ديك الحاجة اللي هي خصاتك. كانوا معانا في هذاك الحوش ربع حمى الشاشره وكاع متزوجين وكاع دايرين الديار، كاين واحد فيهم باني على حد ماليه، والبنات ثلاثة كاع متزوجات ما غير وحده من دوك البنات حماتاتي مطلقه وعندها وليد، وهذيك حماتي ماشي اختو من الاب والام نيشان، اختو غير من الام برك. ابا تما اختي يكفي داك العام غير عام الاول، زعما ما نقولوش عامين وخمسة وستة، خلينا غير في عام الاول، ياك شرمتني المرار المر وراتولي كي داير، وكاع النهار هي تعاير فيا، هالمزوقات كي دايرات، هالمحمرات كي دايرات، هاللبسه والشيكي كي داير. وانا امام الله ربي عاطيني الزين والحمد لله، كل شيء من عند ربي، ما فيه حتى حاجة اصطناعيه، ما ندير لا حمير لا حتى حاجة، كل شيء طبيعي من عند رب العالمين. انا ما كنتش نهضر للمخلوق تاعي، ما كنتش نخبره، ما بغيتش نشغل له راسه، مع اللي هو كاع نهار هو برا برا، ما نزيدش نكمل عليه انا المتبقي. وزيد تاني دارنا اما نخبرها وما تخبر بابا، كل يوم هي وياه. ومن ديك الدقيقة والحين والحضره اما ما زالت راحت عند عمتي بسبابي انا وليت في هذيك الدار الحمات تاعي وين وصلت بيها. عقلكم ما يتقبلش الهضرة هذه. كانت مرة على مرة تجيب لي صاحبتها، كانت تقول بنت خالتي دايرة كي اختي، صح كنا بنت خالتهم، وتدخل وتضيف واهلا وسهلا راهي مولات الدار. بصح الحركات والتصرفات اللي كانوا يديروها لي وخرجوا لي في قلبي، لا ما كانش اللي يقبلها. كانوا كيشوفوا المخلوق تاعي جاي من خدمتها، كيقولوا لها بنت ما كيقولوا له، تقول له هذيك البنت السي فلان، سي فلان، هاي راكي تقولي له سي فلان. قلت معليش. وتنوض اختي دير روحها تضحك وتلعب، اختو عفوا، تضحك وتلعب معاه، وتجيب ديك البنت يضحكوا ويلعبوا، ونسمع ضحكتهم ونسمع ونسمع نسمع، قلبي ياكلني. نروح لديك العجوز، تشوف يا ديك العجوز في الحق ما تقبلش عليه، ترفد روحها وتنوض تقولها وانتي ما تخليش الراجل يروح لمرتو، على كي شاداتو هادي تلغى على بنتها. تنوض البنت تقلب في وجه امها تقولها خويا راني زعقه معاه، خويا راني نلعب معاه، وهادي برانيه بن عمي مرتو شحال غياره. طحنت لي قلبي، دودت لي قلبي من الداخل. قلت صاي يا حوجي كاع هكا، خليني من ديك المعايره وخليني من هذاك الزقا وهذوك المعاني وهذاك الضحك على جهة، ما نحكي لكمش. وهي تصبح راكده بالتما ومتربعه ومقابله داك القهوة، وانا ياك عنها وانا في التماره نسيق نصلح نعجن ندير كل شيء، بصح صوالح برا امام الله. كانت تحوس تجرب روحها فيا، كانت تقولي ليا انت شافي يديك وشافي راسك، على ما تعاونيش كيفك برا. ولكن امام الله العجوز تاعي ما قبلتش ما قبلتش ما قبلتش، ولات الحاجة اللي تقصدني انا نديرها تخرج العجوز في بلاصتي. امام الله حتى سلافاتي وقفوا معايا، ودائما تسيبوهم طايحة على ديك البنت على حماتي، كل يوم يلغاو عليها، لانه هي حاوزتهم من الدار، هي سبابهم. ها بني خيتي، وغير بالسياسة بالسياسة روحي انتيا الحمد لله يا رب العالمين. في هذاك العام بعداك رفدت انا الكرش، وراني مع داك الكرش، حاولت 1000 مرة تطيحولي، روحي ديري يديك، روحي رفدي يديك، روحي جيبي يديك، اتنده فيا. الحمد لله عندي العجوز، العجوز تقول تامة امراة طيبة وربي دارها لي، تنوض تطيح عليها، ما تخلي لها ما تبقي لها، حتى الشيباني يرفد داك الحصى تاعو، ما تدوريش بها، ها بنتي بعديها بعديها، على بيها صار لك كيما هكا، عندك هذاك الطفل الهي بولدك، على كدا ربت الناس تحوسي تحاوزيها لي، هلو كان يسمع راجل هاكي يصرى لك، دير روحها تدمع وغايدها الحال وتلبس وتروح عند خواتاتها على اساس انا شرطت فيها وحاوزتها. حتى خواتاتها البنات عارفين اختهم باللي دونية، حتى خواتاتها وما كانش تعاشر معاهم، ملي يحطوا منها العين خواتاتها وتروح عند الشاشره خاوتها، اما الشاشره خاوتها من الباب وما يقبلوهاش، ياك هي شيبت النار هي الشاقور. والحمد لله يا ربي سلكت وجبت وليد سميتو سمير. من ساعة وزاد داك الغريان يا عجوزتي حطاتو بين عينيها، ترفدو تقمطو توزدو تلبسو، غير هي تقول تا غير هي اللي مو، كون ماشي نحس بيها، كون ماشي جات حشمه تقول لي خليه لي نبات يبات عندي، ما بغيتش نقلعو عليها. هو كي يربح انا مين نروح نسكتو نصيبها دايرته في حجرها وتدبخ فيه وتهضر معاه وتدعي له وتسمي له، يعني يقولوا ولدها ماشي ولدي انا. الحمد لله يا ربي اللي طاني عجوز كيما هي، وما طولش والحمد لله ثاني ما طولش، وزدت ثاني كرفت الكرش. والبنت هذيك اللي زادت عندي سمتها عجوزتي على روحها، وثاني ربي رزقني ببنت واحدة اخرى، صافي ولو عندي زوج بنات ووليد واحد، والحمد لله يا ربي على نعمه الله. راني عايشه في ديك الغبينه وتمرميده والزعاف وتنقريش وفوت منا وبالك منك ويا قلبي انا وكيصرالي وكيصرالي مع هذيك المخلوقه. يا خيتي روحي يا وقت وروحي يا وقت، حتى واحد النهار صرا اللي صرا، نقطة حتى لهنا وما نجمش، هذاك حدي الله غالب. وصلت بها واحد النهار جابت هذيك البنت وقدامي لا حيا لا حشمه، وهي تشوف قربتني سحبتني على جال حاجة جايحه، علاه ما حطيتيليش القهوة ليا انا وياها؟ ليا نحط لك القهوه، يديك مالهم راهم مكسرين. انا بروحي ما ننجمش. هذيك البنت اللي كانت تجيبها، اللي كانت تقول لي بنت خالتي وصاحبتي وزعما قالت اودي الله اعلم، سحبت بيا الارض. وهذيك تضحك ودير روحها تسلك، تضحك ودير روحها تسلك. ناضت عجوزتي بعدك تسلك في الحق، حطت عليها، ها والله لا حطت عليها بهذيك المصلحة وتشبك فيها، وين جاتك وين جاتك. هي عجوزتي طايحة على هذيك وهي طايحة عليا انا، حتى اللي حبست الروح سوا سوا بعدك وعيات ووخرت عليا. ما سلكت روحي، ماشي ما نقلبش على روحي، لا نقلب على روحي، بصح غدرتني خلعتني قربتني زعما على الغفلة. وقدامها وقدام عجوزتي ولا حيا لا حشمه لا قدر لا من باباها ولا خوها ولا انا، قالت لي ها هي لالاك، حنا كنا باغيين نجيبوها هي، بصح ما نعرفتش عجبهم فيك نتيا، انا كون دايروا عليا، انا كنت جبت ها هي لالاك، شوفي لالاك كي دايرة وتضحك، شوفي مليح كي دايرة. تما صاي قلبي خرج نقطة. انطقت وقلت شوفوا يا الدار اللي فيها هاد البنت انا ما نقعد فيها، يا هي يا انا، وحده، يا هي يا انا. ما قلنا على هي تخرج، يقولوا الناس باللي خرجت المراة من الدار mais ما عندهاش الكتاف وما عندهاش بويها وما عندهاش الراجل، نخرج انا راني بماليه. عيات كي ترفد فيا عجوزتي، طلعتني وهبطتني، ها بنتي ها بنتي، حبيت راسها وقلت لها غير سمحي لي العيب ماشي منكم. قالت لي صح حتى يجي راجلك ويجي الشيباني. بصحيح حدثت عليها، بغيت نخرج براسي بصح الغات عليا. قالت لي حاوتي عيبه تخرجي براسك وتجري في ثلاث دراري وانتي بنت الناس برانيه. ها بنتي لا، الناس شي يقولوا علينا ومالك شي يقولوا. استنيت في الدار تاع الشيبانيه اللي ترقد فيها، راني ما كليت ما شربت ما تحركت ما بوجيت، حتى هذوك الدراري ابتمو بلحت عليهم في الدار تاع الشيبانيه. جا الشيباني تاعي وجا مرافق ولدو، صابو عينيه هكا مبلبطين ومبلبزين. حوجي انا مالها هاد الشيباني؟ قال وقت يبغيني. حوجي انا والشيخي وشحال يبغيني، نحط لها القهوة ونجمع لها شوية كسره هكا حامية من الكوشة، ونسخن لها شوية ما وندير لها الباسينه ويحط كرعيه يكمد بالملح. يعني راكم عارفين الكبار، انا تاع كبار وتهليت، درت النية حوجي انا في هذيك الدار. روحي انتيا كي شافني شيخي كما كان بلبزه العينين ومنتفخين، شكاين؟ قالت له عجوزتي ها شكاين ها شكاين شكاين، ها ويتحزم لها ويتحزم لها، ما خلالهاش. شا جابك ليا حوجي انا خرجتيها مني، هو كاع نسكرهو منك، دار ما حملاتك. حط لها العجب المعجب. انطقت له انا قلت له يا عمي بين روح. قال لي حوجي وتسمحي فيا؟ قلت له حوجي انا كيفاه نسمح فيك؟ يجي بابا عندي ونديره في عينيا ونتهلا فيك كيما هنا كيما ليه. قلت له ودي بصح اسمح لي باه توصل للضرب وتوصل للتبشاش، اودي انا مانيش مولاتها. عايرتني وفاتت وبهدلتني وفاتت، وجابت لي المراة شحال من مرة، راني في سنين وانا نشوف فيها رايحة وجاية، واني عرفتها المراة والمقصود. هيا هو نطق المخلوق تاعي، قال لي على وقت تهضري؟ قلت له هذه اللي بغات تزوجك اختك بيها، انا قال لي نشوف فيها، انا نخزر فيها، ما صدتش ندير نشوف فيها. شكون اللي قال لك؟ قلت له اختك. نطح اخت على اخته، ها فركتت الديار، شو جابك ليا؟ وانت شتيني نحوس على هذيك، علاه كتقيسي فيا الهضرة؟ وعلاه. غير هو نروحو تا قال لي روحي هاي خملي قشك نديك. بابا قال له باباه، قال له كيفاه راك تعاون فيها بتخرج لها قشها؟ قال لها لا خلاص ضربتها وجابت لها المراة في الدار، ما كاش لي يحمل. ساعتك راح جاب l'auto من عند الجوارين وخملت قشي اللي نطيق نرفدو، وخملت هذوك الولاد ورفدتهم معايا. هذاك الغريان ولدي سمير انا نجبد فيه والشيبانيه تعنك فيه. قالت لي خليه لي لا تبغي ربي نديرو في عينيه. قلت لها اما انت ما نصبرش بلا بيه. قالت لي باين فرط فيه. قلت لها لا. قالت لي شكون راه مربيه انت ولا انا؟ قلت لها انت. خليتو لها. قلت لها بصح كي نتوحشو سيبيه لي، ومرة مرة وروحي لي انت والشيباني. ها بني خيتي راح روحت انا وياه حتى دخلت على ماليه خلعتهم، شافوني بولادي وشافوني مخمله وربوجي يدخل معايا. قالت لي اما شاكاين؟ قلت لها حماتي. قالت لي كنت عارفتها. ودخل حط راسو. قالت له ولدي تعالى تحط راسك، كانت تخبرني بنتي عليك، انت علاش الذنب تاعك؟ ها ما طبت بنحركت، جيت على نار اختك من جهة ومرتك في جهة، معليش خليها تقعد عندي يامات. قلت لها لا ما انا ما نقعدش يامات، احوجي انا بغيت ترجعي لي للنار. لا لا خيري النار تاع لهنا ولا نار تاع هذيك البنت. قالت لي صح. قعدت عند ماليا تما شهرين وانا ناكل معاهم ونشرب معاهم، والمخلوق تاعي قاعد معايا، نوبات يروح لدارهم ونوبات لا لا قاعد معايا. بابا عيا عيا. كانت عندنا واحد الجهة تاع كراج دايرين فيه الربوج تاعنا وصوالح والحديد زيادة، وكانت على حده واحد ال débarras تانيك هكا زيادة. دار براي بابا وقال لي شوفي ها راه الكراج قدامك وها راهي ديك ال débarras، نقوها وسقموها وواسوها مليح مليح، هذيك ال débarras طيبي بيها، وهذاك الكراج بنتي نشري لك bâche ولا عندك الطاقة قسمي كيما هكا وديري زوج بيوت فيه بلا ما فتح عليك ربي، ما تقعديش كيما هكا. فرحت وعجبتني واش قالوا لي. كي جا المخلوق تاعي قلت له، قال لي شوفي نقعدوا كيما قالوا ماشي ما نقعدوش، بصح ودي عيب قدام العمومية تاعي وناسي يقولوا خلاه دارهم وراح سكن عند نساب، حنا نقعدوا مؤقت بلا ما ربي يفتح عليا وندبر كريا انا وياك. وهو في هذاك الوقت ما كانش خدام غير عند الناس، غير فيه صاب صاب، المهم كان يدخل قوت تاع نهارو. قعدت انا وياه نقينا هذاك الكراج وصنعنا هذيك ال débarras، ودرت طابله وليت نطيب عليها، ودرت داك الكانون، جبت فراشات من عند ماليه بلاد تاوعي. وفي الحق وربي شاهد شيخي وعجوزتي ما وخروش عليا، عندهم كل سيمانه يجوني مخملين، ما كاش الحاجة وما يجيبوهاليش، هذه خضرة هذا لحم هذا دراهم في اليد، يعني تهلاو فيا وفي ولادهم هذوك الصغيرين. قعدت شهرين نقول لكم 3 شهور بهذاك الوقت في هذاك الكراج، والخدمة ما كاش، الخدمة تاعو هو نقصت صافي، ولينا مخصوصين. عيا بابا ولا يحوصلو في خدمة، صابلو خدمة في واحد الشركة شوية على حده، شوية بعيدة تاع واحد خرج. والمخلوق تاعي انا ماهوش قاري، وقالها لي بابا، قال لي لو كان جا قاري كان يقدرت له خدمة في كاش بيرو. قلت له معليش يا وليدي وين صت خدام هاك ولا هاك، العيب في الدراع ماشي في حاجة واحدة اخرى، المهم يكون خدام واه بدراعو يخدم على روحو، علاه يتقلش. ها بني خيتي غير بالسياسة بالسياسة وربي يسهل بصح، وكذب له خدمة عساس في واحد المؤسسة حتى هو، ولم شوية صوارده شوية دراهم بشوية بشوية، وزاد عاونه باباه وصبنا كريه في واحد الحوش تاع الجوارين. وهذاك الحوش تاع الجوارين راحو جانا وشحال تسيبوا راحتكم فيه، نقول لكم كاين 7 تاع الناس تما، وكاع الناس قلالين، وكاع الناس قدهم قد رواحهم، وكاع الناس يحشموا ويخافوا الله. وكانت واحد الشيبانيه كبيرة تما، هي اللي كانت دايرة كوشة كبيرة تقيس 20 25 خبزه، وما عندها غير هي وولدها، ولدها شوية مريض عقليا. الناس اللي تما يحنوا فيها، اللي كاينه يمدوها لها، لا باغيش تكسرها وكاسمه وما يخلوهاش تبات هكاك. قعدت في هذاك الحوش الجوارين، درت الراس في الريوس وتبعت كيما راهم يديروا هما، وكتب لي ربي الحمد لله وزدت الولاد تاني، وليت نجيب زوج بنات وطفل، زوج بنات وطفل، ولاو عندي 6. عشت تما عيشه مريحه وهانيه، شتايا لا كانت السكنة تاعنا كي والو، شوية كاع مهدوده وطايحه فينا، مغبنا في النوم، مغبنا في داك الحر، ومغبنين من دوك الهوايش، كنا ساكنين شوية على برا والهوايش خطره ونصيبو حنا ولا لفعه داخله علينا، هذه اللي كانت مقلقتني. وباش هاد الجامع تما كاع الناس بغاتني، وانا اللي كنت صغيرة فيهم، كي نسيب وحده منهم كبيرة نروح نعاونها، وحده مزيده نروح ننفسها ونتهلا فيها، الا كاش عروسه تخرج من دارها نتهلا فيها ونجمع معاها ونقضي معاها، يعني كنا كيما العائلة وحده. حتى تماك وعجوزتي وشيخي امام الله ما وخروش عليا. هذا رمضان يجيبوا لي كاع الخير ويعمروا لي يدي بالدراهم، لا بغى راجلي راه خدام ما فرطوش فيا، والحية اللي تكون عندي ما ناكلهاش وحدي وما تفوتليش منا حتى ياكلوا غيري قبلي انا. كنت عايشه في نعمه ربي وبركته والحمد لله. يا خيتي جيتك في الهضرة، روحي يا وقت وروحي يا وقت، وغير بالسياسة بالسياسة. وواحد العام جا الفيضان، النو ولات ما تحبس لا ليل لا نهار، ولا كلشي يتكافت علينا. وحنا في هذاك الوقت هذوك الجيران كامل في 7 كنا دايرين طلبية على سكنه، وما كاش اللي قال يحوس علينا، يسكتوا كي بزوج كلمات والسكنه ما كاش. حتى هذاك العام بعداك هي انه دخلت علينا الحملة، ما خلات ما بقات فينا، كلشي داتو معاها، معينا برا وقشنا برا وكسوت ولادنا برا ومعينا مقيوسين وفلاش مشمخ. وحنا حالتنا حاله غير برا مع هذيك الغرسه. حوجي انا وش نقول وش نحكي. تما بعدك اصحاب الجوارين تما راحوا جابوا اللجنة باش تشوف بعينيهم كي راه صارينا كلشي مقلوب علينا. كاين تما بعض الجيران اللي الحيطان تاعهم طاحوا، mais كانوا غير هكا محطوطين غير تربه فوق تربه ومخدومين داك الحجر البيضاء. جات اللجنة وشافت بعينيها كلشي مبهدل وما بقى فينا ما بكا، والدراريات يتضابحوا والشراميط يتقايسوا والنساء مساكين لازت على جهة، كلشي هايم. وبالسياسه وربي فرج علينا وطاونا سكاني وطاونا المفاتيح. افرحنا ديك السكنة وروحنا ودرنا فيها الطعومات، اروح فلان وروح فلتانه، كانت فرحتنا فرحه الحبيب العزيز عليك. عشت فترة يعني لاباس بها، مريحه وفرحانه من نيتي وقلبي، بابي مبلع وضيافي مرحبا بيهم والناس اللي تجيني اهلا وسهلا بيها. وامام الله حتى هو الدور اللي طيح في جيبو يجيب لي معاه، هي لو كاني غير حبه حلوة، صبري صبر ولادو، الحاجة اللي دخلها لولادو حتى انا وداني غريانه صغيرة ومتهلي فيا. تمينا كيما هكاك وروح يا وقت يروح ويا وقت، هبت محت بدات الامور تدور عليا، اتبدل عليا الراجل، يحاه هذا هو ولا ماشي هو، ماله ما بين ليلة ونهار نقلب حاله. الراجل اللي كان يدخل من الحشيه يدخل لداره مع ولاده يقريهم ويشوف شكاين، يعني الامور العادية تاع اي زوج وزوجه، حتى الراجل ما ولاش يدخل حتى نص الليل يحاه. وكي نسقسيه ونقول له غير خير ان شاء الله، مالك ما كان والو عند خيي، يقول لي اهي ما تسالينيش، ما تحكمي فيا، ما يخبرك وراني نروح وراني شاني ندير وش ندير وكاع كذا وكذا. نسكت اخيتي، خاف منه من هذاك التبلعيط تاعه، نسكت ونخليه. روح يا وقت تاني كيام ايام تاني ما ولاش يجيني حتى للصباح يحاه. ومين نوض نسقسي ونحوس نعرف شقصتو هذا، يا يغيب كاع النهار ما يجيبوش حتى نصاص الليالي ولا حتى للصباح يرزق فيا. والراجل اللي عشت معاه عمر نص عمر كاملة ما متش يدو عليا وقال لي حتى لزي غاديك ولا طرطق عليا حتى عشا يصوتني تصوت تاع الصح، ما يوخرش حتى اللي يعيا ويعيا ويديه على غردو غردو، حتى ولا يسامح فيا وفي ولادو. ما صوتش باه نصرف حتى كاع نهار وانا نطبطب على الجوارين، ها فلان عطيني شوية ديك، ها فلان عطيني ديك. اخيتي وليت نحشم على روحي يحاه. وين نقول لها المصروف خاص وخاص الطبيب ولا خاص لبسه ولا خاص شي حاجة للدراري، يشيل يروحوا عليا يقول لي انا باه نجيب لك، شفتي عندي؟ نقول وليدي راك تخلص، ها ما بالك لا ساس لا راس، الشهرية وراها ما تسالينيش، بين نجي نعطيك تخلص في بلاصتي، وبالك انت راك الراجل دائما حاقرني دائما مدقدقني وطايح عليا. ما طقتش دوك لما نهضر ولا نشتكي لماليا ما جايتنيش، ما نبغيش الخسارة مع اللي يقدروه ويعزوه، نخبر ماليه في الحق ما همش موخرين عليا ومطيبين لي خاطري، حاجة ما يشدوهاش عليا. حاولت حتى لوين تا والناس تهلا فيا ها بزاف، قلت شوية بالك هذا روكا كمل كاع، غير بالسياسة بالسياسة والسيد كمل كاع صاي ما عندك ما تهضري عليه. ولا سمحوا لي وسمحوا لي وانا براسكم، ولا يجي كاع ماشي صاحي يحاه هذا هو ولا ماشي هو. نوبات نصيبه هذاك وحده في الباب، ونوبات نقول كاع ماشي هو، وبدا يقول لك كلام لا حيا لا حشمه قدام ولادو، يعني بين قوسين رجع كاع ماشي هو، كاع ما يصلحش باختصار. ولا بعيد بزاف يا حسراه يا حسراه، بعد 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 بزاف بزاف. وفي هذاك الوقت هبت تما خويا واختي، كانوا هذوك اللي ما يتسموش بعدك بادين وداين في عباد الله اللي ما ينداش، وانا كنت دائما نخاف على راسي وخاف على راس البنات اللي عندي، يا كان غير وليا. ابت تما اختي وصلت بيا كبيرة، ولا مني عسعس الليل تحاسبوني بربي لا وليت نخاف على عمري يحاه. كي يصرى لي كون يدخلوا لو كان يسيبوا لو كان كتلتني يا كلمة لو كان. وصلت بيا وين وليت نحوس شكون اللي بات معايا في الدار، من هو كان يقول لي راني عساس راني كذا كذا، قوته كان برا سيمانه زوج برا 3 ايام 4 ايام في الدار، كان كلشي بالعكس. وليت كي نروح لما نشبك فيها نقول هيا تروحي معايا تباتي هيا هيا، وليت عيت تفلقت وقلت لها ها شراه صاري شراه صاري. قالت لي يما ها صح ونبات انا وياك انت يا مرا وانا مرا، هاو كي يصرالنا. نقولها تجيبي بابا معاك تجريه معاك يصنت لك ياخذ الراي، قولي له بنتك راهي متوحشاتك وراهي تحوس تقعد معاك وكذا وكذا. كان بابا نوبات يجي ونوبات لا، وما مسكينه وين ما نسيب لها نطرد لها واحد من ولادي، لا لا تجي مخلوقه، تجي وما تقولش، ونحس بها راني غايضتها. وخطرات كي تجي عجوزتي وشيخي نربط فيهم، نشد فيهم ونحلف عليهم ماكمش رايحين ماكمش رايحين. يقعدوا عندي هذيك 3 ايام ولا 4 ايام اللي كتبوا لي ربي، نحس بديك الراحة وشوية. هما يخرجوا وانا قلبي يخرج معاهم. خبرت عجوزتي، عييت وقلت لها ها شوفي شوفي شوفي، وناضت في روحها. قالت لي وانت علاه ما حكيتيش؟ قلت لها بنت ماما عندي كي ندير، الخوف قتلني، وذاك لو عندي 8 زدت ولاد. قعدت عندي المخلوقه، ومرة مرة والشيبان يجي مرة يروح، سمعوا بولدهم وعرفوا حقيقتهم. باتوا عندي واحد الليلتين حتى دخل بعدك ماهوش قالب روحو كاع يناهو هو. اقعد كيما هكا ويصرفوا عليا الناس، وهو دراهمو مرات وين دايرهم، يغيب عليا ما يعرفني لاني كاين ولا ما كاش، ولادو كاينين حيين ولا موتى والو. ها بني خيتي تاع واحد النهار من النهارات، ها بنت تحتاجها غير روحو يا حاو، جا كاع مقلوب مالك، وجا كاع وجهو ما يتفسش، باينة ضاربينه، باينة وجهو كاع مخمج بالهلاوه، وكسوتو ما بغاش يقلعها، ما بغاش يقلعها. من يجي يبدل يغلق بالمفتاح باه ما كاش اللي يركب عليه، سواء انا سواء ولادو سواء ايا كان. يا حاو هذا مالو، ما عندك شا عندك، ما كان والو، شا عندك ما كان والو. رفدته وحطيته باه نعرف شا كاين وما كان والو. اقطع الخرجه ما بداش يخرج، حبس الخدمة، قال لي ديت maladie كما قال هو في كلامه، ما بغاش يروح. قلت له ليا وعلى ماكش باغي تخرج وتلقى الناس وتروح؟ قال لي لا ما نخرج، بغيتهم يضحكوا عليا، شوفي وجهك كي راه داير. اسكت ما عرفتش كاع راه صاري، كان نفسي نعرف شا كاين. وثرنتك اللي عرفتها وخبرني بها بابا، قال لي قضبوه محطوه السواسوه، ماشي هذوك اللي ما يتسماوش، لا صحابو وجماعتو اللي موالف يخرج معاهم والدراهم يمدها ومخلي ولادو للجوع وللعرق. قلبي برد من جهته، وزاد كمل عليا بابا صاي قلبي مرد، جاتني الحقره، جاتني الدمعة، حسيت روحي مانيش نقية، حسيت روحي زعما، حسيت روحي مانيش شمره باختصار. وانا في ديك الباطيمات مني نيه ولا بهلوله ولا مانيش جايبه خبر، مانيش عارفه انا كي داك دايرة. وطرنت كاع نصهم منهم، وانا كان يجو عندي واحد النساء تما تاع الجارات، نحسب زعما غير جارات يحنوا فيا يدو ويجيبوا. حتى وليت انا نهضر مع واحد الجاره لزت ليا جواريني زوج هما لزوا ليا، وما خلاف وحده فيهم تقول راني خوتها بصح، وبصح يكثر خيرها. ولات تقول لي، وليت كنقول لها حوجي انا ماهوش بايت في الدار، راني خايفة لا يدخلوا عليا، زعما النية تاعي تهدر، حوجي انا يدخلوا عليا وانا كي يصرى لي كاش ما يصرى وليداتي ومنا ومنا. وهي في الحق تطمن فيا، تقولي لا لا ما يدوروش بك، انت علاه يدوروا بك، انت علاه يدوروا بك، راكي في بابك مبلعه، راكي ديري انتيا. شغل نطمن من هضره الناس كي يطمنوني بديك زوج كلمات. ها بني خيتي تا واحد النهاره في امان الله، لا شهره لا مرة، في امان الله، وخيتكم ماهيش كاع جايبه خبر للناس برا شرا صاري شق الباب ملهي. اخيتي حتى لغات الطبطيبه، روحت شكون؟ قال لك انا. رحت حليت الباب، كي حليت وانا لقيت الناس واقفين قدامي 3 ومرا معاهم. السلام عليكم قالت لي، قلت لها السلام وخزنت مور الباب. قالت لي حلي حلي اختي ما تخافيش كاع، ما تخميش ما كان والو. قلت لها بنتي مول الدار ماهوش لهنا. دمرت الباب ودخلوا دوك 3 وانا قاعدة بلا خمار في داري. ارواحي لهنايا. روحت لديك الدار بالخف درت شطاطه على راسي وجيت. نطقوا لي وقالوا لي وين راه؟ قلت لهم شكون؟ قالوا لي مولا خيمتك ابوي ولادك. قلت لهم واش هنا؟ شا كاين؟ ما كان والو. قالوا لي لا ما كان والو. قيساش يجي؟ قلت لهم ما عنديش الوقت، ما عندوش الوقت، مانيش عارف قيساش. قعدوا يستناوه. قلت له نتوما شكون؟ رفدوا فيا في ديك العين ويخزروا فيا ديك الخزره الواعره. انا تما صاي كفني ودي دفني، وهي غير تخزر وتعاود فيا. عجرها ما قلعاتوش، جات كاع منقبة روحها، العجر خلات غير ديك الدويره تاع العينين تبان. من استبطاوه مليح مليح مليح، قعدوا معايا ديك العشوه كاملة. بعدك هما جاو صادين. هو تلفت لي واحد فيهم قال لي شوفي قولي له، قولي لهذاك الكافر بهذه الكلمة، الخدمة اللي راه يخدم فيها والجهة اللي راه يشوف فيها عارفي راسه يطير، برك نحكموه. هبت تما خويا واختي وانا تماك عرفتهم اتبراتي. احوجي انا وصلوا ليا للدار. قلت لهم صح، غضبني الوجع، غضبتني الدوخه، طلعت la tension، ودنيا ولاو يصونوا، كل شيء في الجسم تاعي تكركب من قوة الخلعة والخوف، والخوف غير من رب العالمين سبحانه. راني نستنى نستنى نستنى، ديك الليلة ما جاش حوجي انا وانا بايته حله عينيا، كي طاقوا دخلوا عليا بحشوه، يطيقوا يدخلوا عليا مرة الزوجة مع اللي ولادي صغار، الباب طول النهار هما داخلين وخارجين، هذا داخل وهذا خارج. كمل غدوه من داك وما جاش، روحت لدارنا خبرت ما قلت لها جري ليا برك، ها شكاين شكاين. جات تما مسكينه باتت عندي، وبابا ما خبرناش، بابا انسان مريض، هبت تما كاش حاجة تصرالو على رقبتي. جات تما مسكينه بالحيك تاعها تمشي وتطيح وعرقانه وبكايه على الحالة اللي وصلت لها انا. عس الليل بعدك هو دخل، كي دخل قضباتو هما ما تحشمش، قالت حتى يدخلوا على مرتك الرجالة شكاين. قالها الرجالة شكون اللي دخلوا؟ قالت له دخلوا عليها هادوك اللي ما يتسماوش تاع الجبل، وها شكاين وها شكاين وها شكاين. قال لي بالعاني راكم تكذبوا، بالعاني راكم تكذبوا، بصح انا ما نديرش عليكم، اهي يدخلوا عليكم ويخلوكم حي، زعما شاكم قاصدين. وعيت عيت وكلاني فمي، انا كنت منايفاتو مخرى عليه على جهة في الطريق، في هذيك الطريق اللي كان يمشي فيها. قلت له شوف انا قلت لك، المهم راني خبرتك. قالوا لي قول له يخطيك، وهذيك الطريق اللي راه يشوف فيها راسه هيطير. ما حا فيها هضرتي، ما رفدهاش كاع من بلاصتها، وجاه الضحك دخل عليا الباب انا وما في وجهي، وخلينا مسمرين هكا عند الباب واقفات. ها بني خيتي كملنا يامات وثرنتك راحوا للخدمة تاعو وهدوه، ما خبرنيش انايا، انا ما يقوليش كاع المخلوق تاعي، تحسبوا راني عدوتو. قال له بويو، وبويو مسكين جاني انا للدار على اساس حسايب انه راني عارفه، راه مخبرني ومداريني شصرالو. قال لي يا بنتي هاو كي راكي الله يصبركم. قلت له شكاين؟ هو قال لي ما خبركش. قلت له خبرني شكاين. قال لي اوك هذوك جاو ليه وهدوه وقالوا له نقطعوا لك راسك، وهرب لهم وهرب وداوه صاحبه باللوط، وها شاطرة شاطرة. هو يخبر فيا وانا الدوخه قاضبتني، يا حاه ودس عليا وانا ليا هي دس عليا. ما هضرت ما تكلمت ما برنت روحي، ما درت لا هاك لا هاك، خليت باباه راح سرحته ودخل هو وقال لي نتقهوى. قلت له تتقهوى شكون يجي عندك وليا ما خبرتنيش؟ قال لي علاه نخبرك، بتستشفي فيا وتضحكي عليا ليا. قلت له راني عدوتك، عشرة عمرك ومولداتك 8 بسلامتهم، راني عدوه. قال لي روحي نقول لك، واه بصح جاو عندي وجاوني ناس وركبوا في اللوطو وعيطوا لي، هما في اللوطو لزوا ليا وقالوا لي روح، بغاو يقضبوني تما وانا هربت لهم، ركبت في اللوطو تاع صاحبي وروحت عنده. هذه المرة الزوجة راهم يتبعوا فيا وراني نمشي ونتحسس منهم بلي راهم مورايا. قلت له بصح علاه راهم يتبعوا فيك، علاه راه يحوسوا يقضبوك، شا كاين؟ قال لي مانيش عارف، اسكت. كملت انا ايام ويام وانا جاية من دارنا ومقاوده دوك بناتي دوك زوج الصغارات ومخمله وعيانه قراعي وقتها برك نوصل، وكتلوني دوك الدرج. بعدك انا الخلطة اللي خلطتها وحليت الباب، بعدك هما وقفوا على راسي قالوا لي دخلي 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 حوجي انا، قالوا لي دخلي. ادخلت انا ودخلوا في جرتي، وديك المقلوعه معاهم دخلت معاهم ديك مبهدله. قالوا لي شوفي للساعة ان شاء الله كي يدخل خلينا الباب مفوج، حنا رانا عساسين، وقت ما يدخل ما تبلعيش الباب موراه، الا شتيه بلع الباب خلي الباب مكفوت. وانا في قلبي قلت لهم نديرها، هزيت راسي قلت لهم صحة، قلت لهم صحة. هما خرجوا وعرفتهم باللي صاي شوية بعدو، رفدت بناتي ورفدت قشي وربوجي بعدك وصديت روحت لدارنا. تدخلت على امها قلت لها جاو ليا وقالوا لي خلي الباب محلول. حوجي انا قلت لها وهما. بت عند ما ليلتين كي جا لدارو ما صابنيش، جا حوس عليا قال لي شكون قال لك خرجي بلا بيا؟ قلت له هاشا كاين هاشا كاين هاشا كاين. قال لك من نيتك؟ قلت له واه. قلت له هي هاني من نيتي. قالوا لي خلي الباب مفوج. قال لي دروك هيا ترجع معايا. قلت واه حوجي انا لا خاي ما نرجعش يقتلوني ولا حاجة، لا لا. قال لي لا، قال لي انا تبدلت وجاتني شحال من البرية من عندها وشحال ولو حجه حوست عليا والعمر مازالها طويلة، راني نقول لك تبدلت. خزرت يما قلت لها حوجي انا كون يعاودوا يرجعوا ليا شنو نقول لهم؟ قالت لي قولي لهم باللي ماليا كانوا مرضى، بابا راه مريض والغاولي في هذاك النهار وخفت كاش ما يصرى مورايا. قالت لي لا بقيها بزوج كلمات منا ومنا. وبصحيح اللي كنت خايفة منه صرا. عاودوا ثاني رجعوا ليا دوك المحوجين الملوجين. وقالوا لي ليا وعلاه روحتي وعلاه ما درتيش قلنا لك. بديت نبكي لهم ونشتكي لهم وندمع في عينيا، وانا عمري راهي بيت تخرج من بلاصتها، قلبي حسيته راه بيتوقف. قلت لهم لا، بابا مرض ووصل، وانا قلت صاي وجاتني في الوقت الضيق ما صرت ندير، ولزيت ولادي ياك راجلي وما خبرتوش، درت لهم يا تسبه وسبه على جال بابا راه مريض. امنوني، قالوا لي بصح هاد المرة خلينا الباب محلول. قلت لهم يا ودي شوفوا انا ما نطيقش نتحكم فيه، ما نطيقش نحل الباب، هو راه يقفل بالمفتاح والمفتاح راه عنده وراه يبلع بالكروشيات زوج، انا خاطيني كاع الصوالح. وهي نطقت له المراة قالت له شوف هادو ما تاكلوش عليها باينة ما تقضيش. قلت لها ايوا هاي قالت لكم انا باينة ما نقضيش، انا ما كان والو. حتى غير روحها قالت لي روحي تشوفي، تعرفي على رانا نحوسوا على الراجل تاعك ولا لا؟ قلت لها لا. قالت لي كاين الاميرة تاعنا هو اللي راه باعتنا ليه وكان تجيبوه لي حي وعينيه تشوف. قلت لهم علاه شا كاين؟ قالت لي كون راكي عارفه شا راه داير تعرفي. قلت لها بنتي مهما يدير ما توصل زعما للصوالح للقتل. قالت لي عنده الامير تاعنا عنده اختو، عنده خواتات، وبالذات عنده وحده اختو عزيزه عليه، ابا راجلك راه قايس ولهتو وعينيه لهذيك البنت، وصلت الخبر راه يحوس عليه حي قبل ما نقتلوه يحوسوه حي. حوجي انا وشاداه. قلت لها شتا والا او بغيت نقتلوه بالدرجة هذه توصل القتيله؟ قالت لي هذه اوامر جات من الفوق مشي حنا. هما خرجوا بعداك وانايا جمعت في بلاصتي، حسبوني بربي لا قعدت في الارض باردة هكا والخلاش نبكي وخبيه عين طحيه دمعه، ابكي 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 حتى قلت خلاص، حتى قلت كيتي غادتني عمري ليا هو علاه سامح فيا للشر وللعرا، غير الناس يعطوني غير مالي هما اللي يتفتفوا عليا، هادو الاولاد متوحشين باباهم، ها ولا نخرج كيما نسى، ها ولا نلبس كيما نسى، ها ولا نهضر ونحضر في جماعة كيما نسى، والو. اسمحت في روحي وفي محتالي، ووجهي بعد ما كنت دايرة كل ورده انعكس عليا كاع الحال، وليت كاع وجهي ما نشوفوش في المراية. قلت معليش نقلح على روحي ونكبر هاد الدريريات، حوجي انا واللي صرالي على جاله. ومع التالية بعدك انا خايفة عليه ومركبني الرعب، الليل ما نرقدوش، نمشي ونتحسس لروحي، الديار تاعي فتشهم، بالك راهم خازنيني، بالك راهم تحت الطابله، بالك تحت السداريه، بالك مور الباب، بالك البالكون، بالك كاع النهار وانا ندور في دوك الديار خايفتهم لا يكونوا خازنين. وهو غادي كيلعب ولاهي عليا، غادتني عمري مشي نقول لكم بكيت السم والدم. ها بني خيتي ما طولناش بزاف، وترنتك المخلوق تاعي المحوج ملوج كان في دارهم، قضبوه على الخرجه تاع الدار، هذا على حساب ما حكاو لي هما. شافوا روحي انتيا هذيك اللوطو اللي داته من جوايه ماليه، باباه يحسبهم اصحابه ولا معرفته، جاو يدوه يقربوا عليه الطريق، وترنتك العكس، غير هما يحسبوه راه في دارو ولا نحسبوه راه عند ماليه. فاتت الليلة الاولى وما جاش، يحاه هذا ماشي من عوايدو يبات عندهم، وهذا مش من عوايدو كيما هكا، مع ليه هذوك الايامات بطل ولا في الدار، وسمع وتاكد باللي صاير راهم يحوسوا عليه، وجاه شحال من التهديد من عند التهديد من عندهم. غدوه من داك بعدك صباح لله بعدك على النجمة روحت لماليه، ناضوا ماليه مساكين من خوفهم عليا طلعوا لماليه الاب تاعي، حنا ما عندناش الوليد الاخ، عندنا غير الطفل برك، عندنا غير البنات. روحي انت يا بابا مسكين على دبايلو والمرض تاعو، راح غير بالسياسة راح لعندهم للدوار وسالهم، قالوا له لا راح البارح، يحاه الطفل ما باش، حوسوا عليه حوسوا ما صابوش، راحوا للجدرميه اشتكاو وجاو قالوا لي داك الخبر باللي ما صبناش. قلبي نكوى، قلبي شعل، مهما كان بوي وليداتي، مهما كان عشرة عمري، ولات الدولة تحوس عليه، الحكومة تحوس عليه، وحنا نحوسوا عليه، ها العائلات، ها السبيطارات، ها الخشش، ها الشعب، ما خلينا حتى بلاصة. كملنا سمانه وحنا نحوسوا عليه، السمانه وحنا نحوسوا عليه، حتى جاني الخبر من عند ماليه باللي صابوا واحد على فراش الموت بعد صاي عمره بيت تخرج. عيطوا لباباه باه يشوفوا، لخاطش باباه ورا تصويرته طلعوا صعف، هو راح شافه، هو صابو بصح بنو. جا خبرني داك الخبر، قال لي شوفي راه صابوه بصح راه مريض، راه واصل، يدعي له ربي برك يشفيه ويطول له ربي في عمره، بالك هاد الخطرة ربي يهديه. قلت له راه حي ما كنتش تحشولي؟ قالوا لي واه. حلفت شيخي بعد ما كنت ما نطيقش تنهضر معاه، زعما ماشي للدرجة اللي نحلفو. عرفني راني مكويه عليه، قلت له نروح معاك نشوفو، قال لي هيا. روحت نشوفو ما عرفتش كاع وجهه كاع مخمجينهولو، لقيتو مسكين صاي. انا وليت نقارع غير وانت برك يقولوا لي مات. طول في السبيطار، طول في السبيطار، ولا غير بالسياسة، وربي يبدا يتسلف عليه في الراحة غير بالسياسة ويتكاكا بالسياسة ويهدر. من جمع روحو قال لي صاي، قال لي كي وصلت للموت صاي دروك. جبناه للدار، وكي جبناه للدار باباه قال له شاداك شاداك، كنت بخدمتك، كنت بولادك، وبابك مبلع وراسك ما يضركش، حنا ناقصين. وصلت بيهم ويدخلوا يكشفوا مرتك، املح كيما قلت لك لا مرتك لا ولادك، وصلت ليك انت كوراك دروك في التراب ياك، ولادك كون قعدوا يتامى دروك، ومرتك كي يصرى لك شاداك شاداك شاداك. وهي بعدها نطقت له امه قالت له مرتك بيت تسيب زيها، او انت شرقت وغرت رحنا لاختو ها بالك. من هذاك الوقت انا الزوج تاعي ولا شغل هايم متوضر، ما يباتش في الدار، وقته ما ينحصاش كاع ما ينحصاش. في السيمانة يا ربي نشوفو نص نهار ولا نهار، ما قوة اللي كانوا يهدونا. وبصحيح كانت العسه عليه، وبصحيح كان يحوسوا يعرفوه وين راه. وزادوا جاوني وقلت لهم اودي ما راه يجي، ما راه يبات في الدار، ومانيش عارفه كاع الوقت تاعو اللي راه فيه يجي واللي فيه يروح. وهو نوبات كان يجيني متخفي خيانة ويروح خيانة، وكان نوبات يروح لدارنا ويعيط لي يسيب لي ما تجي عندي نجيب له الدراري، اما تدي نص الدراري والاخرين انا نطردهم يروحوا، والاخرين انا نجيبهم معايا باش ما نروحوش كاع في جمعه واحدة باش ما يفيقوش بينا. حتى انا وكنت نتحسس، حتى انا وكنت نخاف، وكنت حاسه بيهم راهم يتبعوا فيا وطالقين العين عليا ويتبعوني في كل بلاصة. ولا كي يصرف يسيب لي مصروفي، ولا كي يجي بالشهريه يبعث لي دراهمي وانا نقضي روحي. تمينا على هذاك الحال، تمينا عشنا في ذاك الرعب وذاك الهول، كل يوم نقولوا ما نصبحوش، كل يوم كل يوم. وهو ثاني المخلوق تاعي كل يوم يقول بلي صاي الليلة ما يبانش عليا الحال. عشنا الحاصل هذوك السنين غير رب العالمين سبحانه اللي عالم بالحال تاعنا كي ولينا. حتى اللي جا هاد الدولة قالت زعما كيهودوا عليهم بالامان، وهذاك الدستور اللي خرج تاع الوئام بعداك هو شوية الحالة بدات فيها الامان شوية، بدات شوية الناس تحس بديك الراحة، وهذيك الراحة وماشي الراحة نيشه هكاك. وكنا مازلنا نخافو، مازلنا نتخلعو، مازلنا نترعبو. يهضر معاك واحد تلفت، يشوف فيك واحد تلفت، يطبطب عليك واحد تقول ها بالك وها بالك. الدنيا هما هودو هذوك تاع الجبل، بصح حنا ما عدناش نامنو فيهم ذاك الوقت، هودو كاع. بصح انا راجلي ما عادش يامن، ولا يروح ويجي يروح ويجي، طول بزاف بزاف بوالف. والحمد لله بعدك رجع لخدمته ورجعنا لامورنا العادية وحياتنا. وليداتي الله يبارك وصلاة النبي راهم رجاله ونساء. والبكري شداتو عجوزتي عندها وزوجاتو، جابت له المراة ودارت له الدراري ودارت له العرس كيما ولد كرشها، رفدها في الحق وتهلا فيها. انا ما شديتوش عليها تبغيه، وانا قعدت مع مخلوقي الحمد لله، بابي مبلع وضيافي يجيو عندي، وما عشناش عيشه مريحه من هذوك اللي ما يتسموش. فات وقت وروح يا وقت وطال الحال وين وجمع شوية دراهم وعاونوني عائلة تاعو في الحق. باباه عاوني وشاشره خاوتو، وبعنا هذيك الباطيمات وشرينا حوش قدنا قد ولادنا، درنا دوك الدويرات اصلحتهم كما بغا قلبي، وسكنت في الارض وسكنت ما بين اهليتي انا والحباب مازالوا يروحوا ويجوا عليا. ودوك الجوارين انا ياكي قبل ما نشري السكنة تاعي قاطحتهم، غير الخوف خلاني نهضر معاهم برك. ما انا لدروك كي نشوفهم نتفكر ونشوف وجوههم نتفكرهم من البعاد، خير خير هي من البعاد، خير اختي خير، كي عشيتي كي راكي لاباس، غير من البعاد يعني، غير السلام وصباح الخير والصلاة على النبي الحبيب، هذا مكان. والحمد لله يا ربي، والحمد لله والف الف الحمد لله على نعمه الامن والامان اللي رانا عايشين فيه. وتحياتنا كبيرة للجيش تاعنا، للدولة تاعنا وين ما كانت كاع كما راهم بسلامتهم، وربي يحفظنا ويحفظكم ويحفظ الجميع ان شاء الله يا ربي. ونقول لكم صحيتو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.